ديالك حول وهو كاع الانشطة اللي كتكون عندها سمه ديال التضامن وديال التكافل الاجتماعي وديال التعاون بيناتنا حنا المغاربه، حنا ديما كنخدموها. وهاد المبادرة هذه راه بانت لي مزيانه، انهم يفكروا ختانه الاطفال العائلات الناس اللي ما عندهمش ويعاونوهم. وكتشوف كي كتشوفوا حنا الفنانة كاملين متضامنين، لا رياضيين لا فنانة، وجينا اليوم لمدينة سطات باش نشاركوا معاهم في هذا الحفل هذا. وان شاء الله بحال هذه المسائل بغينا تدوم، لان كتجمعنا وفيها الخير وفيها البركة وفيها مسائل بحال قلتي اش غنقول لك، فيها الاجر. الجمهور المغربي والجمهور الشاوي بالضبط عزيز عليه جواد سيف كما عزيز على كاع المغاربة. السؤال اللي كيطرح ذاته، واش غنشوفوا قريب؟ كاين دابا حاليا ان شاء الله. كنا غبرنا شي عام ونص دابا هادي على التلفزيون، لان كان واحد المشكل ديال دفتر التحملات. دابا الحمد لله المسالة تحلات. دابا داخلين على التصوير ديال واحد سلسلة مع رشيد الوالي وسي محمد وفلان حسن والكغاط، داخلين واحد السلسلة مع شركة كورونا. ان شاء الله غنبداو التصويره ديالنا باش كنوجدوا رمضان ان شاء الله. بالتوفيق استاذ. شكرا.